السلام عليكم. اهلا يا اصدقائي، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. بقالي كتير ما نزلتش فيديوهات كالعاده، بس خلاص الفتره الجايه ان شاء الله في فيديوهات كتير جدا هتنزل. بالمناسبه ايه رايكم في الكادر اللي انا فيه دلوقتي؟ حلو قوي، عاجبني الصراحه. المهم، النهارده بقى هتكلم في مواضيع مهمه جدا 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 من هنا للسنه الجايه. التسع حاجات اللي هتكلم عليهم في فيديو النهارده كنت بتمنى ان انا اكون عارفهم من بعد ما طلعت من ثالثه ثانوي. كانوا هيفرقوا في حياتي جدا جدا. متقسمين في ثلاث محاور: الفلوس، الحياة بشكل عام، والتعليم. الفلوس معظمنا كلنا بنحب الفلوس. يلا بينا نبدأ بيها. اكتشفت خلال السنين اللي فاتت ان انا كنت بتعامل مع الفلوس غلط. ازاي بقى؟ الفلوس اللي كانت بتيجي كنت بصرفها ككلها، وما كانش في حاجة اسمها التوفير عندي خالص. الصح اللي المفروض كنت اعمله ان انا اول ما يجي لي مبلغ كل شهر بطلع منه مثلا 15 او 20%. المبلغ ده بيتعانى على جنب اكنه ما جاش اصلا، وبعد كده ال 80% الباقيين دولت هم دول الفلوس اللي انا كسبتها فعلا واللي ببدا اصرف منهم. مش هصرف واللي يبقى ممكن احوشه والكلام ده. النسبه اللي انت هتعينها كل شهر دي هتفرق معاك جدا على مدار السنين. يعني لما تعين 20% من الدخل بتاعك كل شهر في سنه، في اكتر من سنه، كونت مبلغ كويس جدا على جنب ينفعك في اي ازمه، في اي طوارئ. المبلغ ده بالمناسبه ما ينفعش تقرب منه غير للشديد القوي، لان المبلغ ده يعتبر انت بتعينه لحياتك المستقبليه. احساس انك تيجي في فتره وتلاقي معكش ولا مليم ده مش حلو اطلاقا. اللي هو امال انا قاعد بكسب السنين اللي فاتت دي؟ عنا بقى 15 او 20% من فلوسنا للزمن. النسبه اللي باقيه بقى تتصرف صح. اللي هو بالبلدي كده ما ينفعش نصرف فلوسنا على الفاضي وعلى المليان، وما نصرفش فلوسنا غير على الحاجات اللي احنا محتاجينها، بس الحاجات اللي تنفعنا احنا. وما اشتريش اي حاجه ابدا عشان الناس، او عشان الناس هتشوفني ازاي. اللي مش هينفعك انت بجد ما تجيبوش. تاني حاجه بقى في حوار الفلوس ده، لو لقيت قدامك فرصة انك تكسب فلوس من حاجة معينة، هات اخرك لغاية ما تاخد كل الفلوس اللي تقدر عليها من المجال ده او من الحاجة دي. خلينا اديكم مثال مثلا على نفسي. من 5 سنين مثلا لما عرفت الفريلانسنج والشغل اونلاين، كنت بقول لنفسي المواقع موجودة، وقت ما اخش هكسب منها اللي انا عاوزه. هاي المواقع هتروح فين؟ دي مش هتطير يعني. بس اللي ما كنتش اعرفه ان مع الوقت المنافسة بتزيد جدا. بيبقى في اوقات ما فيهاش شغل كتير، او ازمات مثلا زي ازمة كورونا اللي حصلت دي كده، فالشغل سعره قل. من كام سنة كان ممكن بس 22 30 واحد يقدم في مجال الفيديو اديتنج بتاعي، دلوقتي ممكن يقدم بتاع 70 80 واحد على الشغلانه. فاللي هو ما استغلتش المواقع بالشكل الصح، ما كسبتش منها اكبر قدر من الفلوس. اللي هو كنت باخد منها بس اللي انا عايزه او اللي يكفيني وخلص الحوار. لا، لو قدامك فرصه انك تكسب فلوس من حاجه معينه، هات اخرك فيها. انت ما تعرفش الحاجه دي مكمله معاك ولا لا. فلو كنت اعرف اهميه الحوار ده كان زماني كسبت اضعاف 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 اللي انا كسبته الفتره اللي فاتت. نسيبنا بقى من حوار الفلوس ده، خلينا نخش في الحياه. الحياه هيندرج تحتيها 4 حاجات كنت اتمنى ان انا اكون عارفهم واطبقهم. ما كنتش اعرف ان حياتي ملكي انا، ماليش دعوه برغبات الناس، قرايبي، خالاتي، اعمامي، الجيران. اصل هيقولوا ايه، اصل هم عايزين ايه، اصل رغباتهم ايه. هي حياتي ولا حياتهم؟ ليه حد يتحكم في حياتنا ويمشيها على دماغه هو او على مزاجه هو؟ ما هو احنا ما اتولدناش عشان نبقى تابعين للناس او رايهم هو اللي يمشي حياتنا. ما اكتشفتش ده غير مؤخرا برضه، واللي كان مأثر على قرارات كتير في حياتي. منهم مثلا لما انا دخلت كليه هندسه وما عجبنيش الوضع فيها، او ما حبيتهاش، او حسيتها صعبه والجو فيها معقد، او مش ده اللي انا حابب اشتغله. فضلت في الكليه دي بتاع 5 سنين على الفاضي، قاعد بحاول احافظ على اللقب او خايف اخسره عشان راي الناس. والمفروض اول ما كنت الاقي نفسي مش حابب الموضوع، كان ممكن مثلا اروح كليه اعلام. ايه اعلام دي؟ كان ممكن اروح كليه اعلام مثلا من تاني سنه او تالت سنه على الاقل، لما خلاص اقتنعت ان انا مش دي سكتي او مش ده اللي انا عايزه. بس واقعيا يعتبر ضيعت 5 سنين من حياتي بسبب راي الناس وراي الجيران، ودول هيقولوا ايه في الجامع ومش عارف ايه والحوارات دي. المفروض نعمل المناسب لينا، اللي يريحنا احنا، اللي يسعدنا احنا، وطز في اي حاجه تانية، طز في راي الناس. نخش بقى للحاجه اللي بعد كده، ان رايك السياسي ملوش اي 30 لازمه. من الاخر كده، احتفظ برأيك السياسي لنفسك، لأن تخيلاتك وتطلعاتك وآرائك السياسية دي لن يؤخذ بها إطلاقا. كنت في مرحلة كده من حياتي بعد الثورة بقى، وعندنا أمل كبير ومش عارف إيه، تبنيت رأي سياسي معين، بس بعد كده اكتشفت إن أنت ولا حاجة، وإن اللي هم عايزين يعملوه هيعملوه. المهم، عايز أخف كلام في الحتة دي عشان إيه؟ عايز أعيش في أمان وسلام. المهم، أي جدال سياسي وأي هري فكك منه. صدقني والله مش هيعود عليك بأي حاجة. الناس اللي متابعاني على الانستجرام وعلى الفيسبوك ما اعتقدش انهم شافوني ولا مره بتكلم في السياسه، ولا بوست واحد والله، ولا بتكلم في اي جدال ولا اي هري. اي حاجات من الحاجات دي لو مش عايد عليا بالنفع بلاش منها. بالنسبه بقى للناس اللي هتقعد تقول
ليه ما نتكلمش في السياسة؟ ما يمكن الواقع نتغير، ليه نبقى سلبيين؟ عايز فعلا تغير وتطبق رأيك السياسي؟ طبقه على نفسك، اصلح دولتك الصغيرة اللي هو انت والاتنين تلاتة اللي حواليك. دي الحاجة الوحيدة اللي تقدر تطبق دماغك وقوانينك عليها. فلو انت صلحت الواقع بتاعك وغيرت الحاجات اللي مش عاجباك فانت كده عملت انجاز. الحاجة بقى اللي بعد كده واللي معظمنا ما بياخدش باله منها اطلاقا، وهي كمية الطاقة والوقت اللي بيضيع في علاقات ملهاش اي 30 لازمة. مثلا نكون لسه عارفين حد جديد ممكن نقعد نضيع بالعشر ساعات في اليوم بنكلمه في كلام ملوش اي لازمة، ولا الكلام ده هينفعك ولا هينفعها. اللي هو بس نبدأ اولى ثانوي تانية ثانوي ومن هنا تقعد تخش في علاقات ملهاش نهاية وتقعد تضيع من عمرك كل يوم بالسبع تمن ساعات بترغي وتتشاكس وتعمل حوارات أو تعملي حوارات، وفي الآخر على الفاضي. أي علاقة الطرفين فيها ما بيعلوش مع بعض، ما بيطوروش مع بعض، ما بيتقدموش لقدام، بناقصها. بالمناسبة، والعلاقات اللي انتم مش عارفين نهايتها، اللي هو تلاقي نفسك مش عارف انت عايز ايه من الطرف اللي قدامك، او اللي هو انت بتكلمه وخلاص كده، او اللي هو انت مجرد بترد عليه وخلاص عشان هو بيكلمك. بلاش الكلام ده، لان صدقني بتستهلك من طاقتك ووقتك كتير جدا. بالمناسبة كمان العلاقات اللي بتستهلكه بلاش منها. في علاقات كده بتستهلك الواحد نفسيا، طز فيها ولعوا فيها برضو. كمان الناس اللي بتمشي توزع طاقة حب وحنان، ايه ده؟ واحدة ضعيفة وجوزها مطلع عينيها، اما اروح ارطب، قصدي ما اروح اطيب خاطرها وفر طاقة الحب اللي جواك دي للشخص الصح، للشخص اللي هيبقى بتاعك انت. لحسن يجي الشخص الصح وتبقى قفل معاه ما تعرفش تديله اي طاقة حب، واللي هو خلاص انت استهلكت كل المخزون اللي عندك. نخش بقى للنقطة الأخيرة في حتة الحياة واللي منفذة برضو على حتة الفلوس شوية، وهي ان سوق العمل بيتغير من وقت للتاني. في مرحلة تالتة ثانوي كده بنقعد نسأل الناس اللي حوالينا ايه احسن كلية اخشها، ايه احسن قسم اخشه، ايه احسن مجال اتعلمه. وممكن كمان اللي انت بتكون بتسأله ده ما يعرفش اي حاجة عن المجال اللي هو هيقوله لك. انما واقعيا سوق العمل بيختلف من يوم للتاني، من سنة للتانية. يعني مجال الهندسة مثلا من 10 سنين كان فيه فلوس احسن بكتير من دلوقتي. اللي اقصد اقوله ان كل المجالات فيها طلوع وفيها نزول. في مجال ممكن يكتسح السوق ويبقى هو الطلب عليه عالي، ومجال تاني ممكن يموت. مجالات مثلا زي البرمجة والديجيتال ماركتينج وصناعة المحتوى وصناعة الفيديوهات والديزاين وصناعة المتاجر الإلكترونية والبيع عليها. الكلام ده ما كانش موجود إطلاقا من كام سنة بس، واللي كان بيشتغل في الحاجات دي من كام سنة لو قال لحد هو بيشتغل ايه اللي انت بتشتغله ده؟ ايه ده؟ انما دلوقتي المجالات دي فيها فلوس كويسه جدا، يمكن بيعدوا دخل الدكتور ودخل المهندس، ما بحسدهمش، اللهم بارك لهم يعني. فاللي انا عايز اقوله ان سوق العمل بيتغير من يوم للتاني. الشاطر اللي يتعلم الحاجات اللي بتطلع جديده حتى لو هيغير مجاله خالص. طبعا يكون حابب المجال اللي هو رايحه، اللي بيروح للفلوس ما بيكملش، لازم يكون حابب هو رايح يعمل ايه او يتعلم ايه. خلصنا بقى من بند الحياه، تعالوا نخش بقى للنقطه المهمه جدا جدا، التعليم. دي فيها 3 نقاط مهمين قوي. كنت بتمنى ان انا اكون عارف ال3 حاجات دول. ما كنتش اعرف مثلا ان انا ممكن بعد 3 ثانوي اطلع ادرس بره. كنت فاكر ان الموضوع كبير قوي ومش اي حد يروح يتعلم وانه محتاج فلوس قوي والكلام ده. او اللي هو في 3 ثانوي ما كنتش اعرف اصلا الموضوع ده، ما كنتش اعرف حاجه عن المنح، او ان في دول بتستقطب طلبه تدرس عندها زي المانيا، تركيا، ماليزيا، روسيا، واللي التعليم في معظم الدول دي رخيص واحسن من عندنا اكيد. المانيا مثلا مصاريف السمستر فيها ومصاريف السنه كامله ب 200 يورو. اي نعم بيحتاجوا مبلغ كبير في الاول بيتحط في حساب البنك عشان تصرف منه، بس انا لو كنت حاطط الحوار في دماغي كان ممكن المبلغ اللي بينطلب ده كنت عرفت اوفره من شغلي اونلاين وكنت سافرت. بس الحوار ما كانش في دماغي اطلاقا، ما عرفتوش غير لما اكتر من حد من زمايلي بداوا يسافروا ويروحوا ويدرسوا في المانيا ويعيشوا هناك. المنح برضو اللي كنت مفكرها انها لناس معينين ولصفوه القوم والكلام ده، لا عادي اي حد ممكن يقدم عليها جدا. مثلا زي المنحه التركيه مثلا، ماليزيا مثلا فيها تعليم كويس، روسيا التعليم فيها رخيص جدا، اوكرانيا. اعتقد لو كنت اعرف الكلام ده في ثالثه ثانوي او بعد ثالثه ثانوي بسنه او بسنتين كان زماني كملت تعليمي بره. النقطه اللي بعد كده ان انا ما كنتش اعرف اهميه الانجليزي، وان الانجليزي اللي احنا بنتعلمه في المدارس ده ولا حاجه، انجليزي زي الزفت يعر. وان انا كان المفروض يبقى احتكاكي بالانجليزي اكتر، لو انا ما كنتش بحتك بالانجليزي اصلا، اللي هو كان ماده اضافيه وخلاص بنحفظ الكام كلمه ونروح نسمعهم في الكراسه وخلص الموضوع. وبالتالي لما كبرت الانجليزي بتاعي النطق بتاعه مش مظبوط والحصيله اللغويه مش كبيره، واللي هو لو اتعاملت مع حد انجليزي على ارض الواقع ممكن اخاف وانا بتكلم معاه، ممكن اخد وقت عقبال ما اتكلم. الانجليزي بيفتح فرص كبيره جدا جدا في الشغل بقى، في الفلوس. لو سافرت اي دوله خارجيه، دبي مثلا الدوله اللي انا فيها دلوقتي دوله عربيه بس كل الناس هنا بتتكلم انجليزي، يمكن هي اللغه الام. يعني اللغه العربيه دي ملغيه لان جنسيات كتير قوي عايشه هنا، فبالتالي بتخش صيدليه، بتخش سوبر ماركت، بتركب تاكس، كله بيتكلم انجليزي. فلو انت لسه حد صغير او لو انت ولي امر،
الانجليزي والله اهم من اي ماده تانية. المواد التانية دي بتتركن على جنب وبنولع فيها او هي بتطير وبتختفي مع نفسها، والانجليزي هو اللي مكمل معانا. فبدل ما تدي وقتك لاي حاجات ملهاش لازمه، ركز قوي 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 في الانجليزي، الله يخليك، كنطق وكحصيله لغويه وكسماع طبعا. ده يدخلنا للنقطه اللي بعد كده. ما كنتش اعرف ان النظام التعليمي بتاعنا في مصر نظام وهمي ولا له اي لازمه. هو كمان انا قلت ملوش لازمه كتير قوي في الفيديو ده، بس واقعيا احنا التعليم عندنا بيعلمنا حاجات ملهاش علاقه بالواقع اطلاقا. بنتعلم حاجات من قبل الالفينيات اصلا. المهارات اللي انت المفروض تتعلمها وتكون خارج لسوق العمل بيها ما بتتعلمهاش. بتقعد تستهلك 16 سنه من حياتك. هم 16 ولا كام؟ 6 ابتدائي و3 انا والله انا مش عايز اعد، بس المهم سنين كتير قوي على في الفاضي. وبنفرح بنجاحات وهميه. ايه ده يا حبيبي، خلصت 6 ابتدائي، خلصت 3 اعدادي، خلصت 3 ثانوي. في الفاضي بتقعد تدرس دراسات ولا هتفيدنا في اي حاجه او مش هنستخدمها. ممكن تفيد ماشي الناس اللي حابه الموضوع، انما خلص بقى وخش الحياه الحقيقيه مش هتلاقي فيها الكلام ده اطلاقا. نقعد ندرس في احياء وعلم نفس وعلم البطيخ وعلم البتنجان، يطلع سوق العمل من هنا مفيش الكلام ده. يفضلوا يحشوا في دماغنا في حاجات ملهاش علاقه بالواقع. هنا احنا بندفع اغلى ما نملك، وقتنا وصحتنا ومجهودنا وكرامتنا، اللي ما كناش نعرفه ان انت لو قعدت شهر واحد بتتعلم من النت اهم بكتير جدا جدا من انك تقعد تدرس سنه في حاجات ملهاش لازمه. هنا بقى اشير لاهميه التعلم الذاتي. اتعلم بره الجامعه وتعلم بره المدرسه اهم بكتير قوي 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 من التعليم اللي جواها. في المدرسه او في الجامعه مش هيعلموك مثلا ازاي تسوق لنفسك، ازاي تتعامل مع الناس، مش هيعلموك ازاي تتعامل مع فلوسك. فاللي انا عايز اقوله هنا، ما تفرحش بتعليم وهمي، ما تفرحش بمسميات تعليميه وهميه، وتاكد انك بتكون بتتعلم حاجات فعلا هتفيدك او حاجات هتعلي منك في سوق العمل او في الحياه بشكل عام اول ما تطلع من الكليه والمدرسه والحوارات دي. كمان مهم جدا انك تتعلم اجدد حاجه في المجال بتاعك. ما تقعدش تتعلم في كلام نظري، خش الحياه بدري بنفسك، شوف ايه اللي لسه نازل في السوق ايا كان مجالك هو ايه. اللي انت بتتعلمه بره الكليه او اللي انت بتتعلمه في حياتك هو اللي بيكمل معاك. اللي انت بتحتك بيه بايدك بيقابلك مشكلات فيه هو اللي بيثبت وبيكمل. انما كلام الكتب والكلام النظري ده ما ياكلش عيش. بس انا كده يعتبر اتكلمت على الحاجات اللي جت على بالي الحقيقه ان انا افيدكم بيها. قولوا لي اكتر نقطه علمت معاكم، او اكتر حاجه ما كنتوش عارفينها، او اكتر حاجه بتندموا ان انتوا ما كنتوش عارفينها قبل كده. هل متفقين معايا ولا مختلفين معايا في حاجه؟ بس لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشاركوه مع اصحابكم لو حابين تفيدوا حد بيه. برضه لو مش متابعيني على الانستجرام روحوا تابعوني هناك، بنزل حاجات حلوه عليه. لو اول مره تشوفوني ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم اي حاجه انا اعملها. شكرا على المشاهده، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.